لو رحنا على موضوع اللغة، لغتهم مختلفة كليا عن أي لغة بتعرفوها، حتى إنه حروفهم مختلفة عن أي حروف بتعرفوها. منشأ هي اللغة من جنوب الصين، طبعا ترتيبها عالميا كاستخدام بالمرتبة 45 مقارنة إنه في عنا آلاف اللغات بالعالم، ف يعني رقمها يعتبر عالي شوي، مو لأنه في دول تانية بيستخدموها، لا، هي مستخدمة فقط وفقط من التايلانديين. ممكن بعض جيرانه اللي هن بيفهموا عليهم شوي، مو انه بيستخدموها، لا بيفهموا عليهم. بالنسبة لموضوع اللغة الإنجليزية، الغالبية ما بيحكي إنجليزي، 90% منهم ما بيحكوا إنجليزي تقريبا بدون مبالغة. لكن هذا الموضوع ما بقولكم انه تشيلوا هم او شيء، بالعكس ما تشيلوا اي هم، يعني انتم بس تروحوا على اي مكان سياحي فحتلاقوا ناس بيحكوا انجليزي لو على الخفيف، واذا واحد ما بيعرف انجليزي ممكن يحولك على حدا تاني اللي بيعرف انجليزي. يعني هون ما راح تتعبوا بالنسبه لموضوع الانجليزي، يعني الاساسيات حتكون موجوده هون. Food, street food along the street. If you want to buy the shark fin soup, bird net soup, over there have many too. Right now we go to the south of Thailand. South of Thailand. Now go to the west first and go to down to the south. It's the same way. لو جينا نحكي على سكان تايلاند، تايلاند فيها حوالي 70 مليون نسمة، وهذا الرقم بحطها بالمرتبة العشرين بالعالم من حيث عدد السكان. لو جينا نحكي عرقيا ودينيا، عرقيا فيها 75% تايلانديين أصليين، و14% من أصول صينية، يبقى 11 مشكلين مهاجرين ومختلفين يعني. لو جينا نحكي على الديانة، 94% منهم بيعتنقوا الديانة البوذية، وحوالي 4% بيعتنقوا الإسلام، و1% مشكل. لو جينا للديانة البوذية، طبعا تايلاند تعتبر من الدول اللي جدا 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 عريقة بهي الديانة، وفيها الكثير من المعابد التاريخية والأثرية، وتعتبر كثير منهم يعني حتى معالم سياحية تعتبر. طبعا تايلاند بتحتل المرتبة الثانية بأكبر نسبة بوذيين بالعالم، وبتحتل المرتبة الثانية بأكبر عدد بوذيين بالعالم. طبعا أكبر نسبة اللي هي 94% بتيجي بعد كمبوديا اللي هي 96%. كعدد بتحتل المرتبة الثانية بعد الصين، لأنه الصين فيها يعني نص البوذيين بالعالم. طيب بالنسبة للمسلمين إنهم 4%. بالنسبة لحتى المساجد الموجودين بتجاوزوا ل 3000 مسجد، 200 منهم ببانكوك اللي هي العاصمة. لكن الأغلبية وين؟ الأغلبية بالجنوب، جهة ماليزيا، وأنا قلنا بنحدها من جنوب ماليزيا، فمعظم الأقليات الإسلامية موجودة بالجنوب. من أهم العادات الموجودة بتايلاند هي التحية. طبعا عندهم تحية موحدة سواء كان صبح مساء ظهر أي شيء، اللي هي سواتي بالنسبة للمؤنث يعني البنت لما ترحب، وسواتي كراب بالنسبة للشاب. طبعا هي أوقات تسمعون عم يقولوا كا أو خا، يعني الخاء والكاف هيك متداخلين مع بعض، أو هيك على الأقل أنا سمعت. كم كراب. بالنسبة للشكر، انه مثلا انه شكرا لزيارتك او شكرا لك او كذا، بيقولوا كون كا بالنسبة للبنت، وكون كراب بالنسبة للشاب. فكا وكراب هي اللي بتفرق ما بين الشاب والبنت. بقول لك هون انه اياك ثم اياك انك اذا كنت شاب تغلط وتقول كون كا، لانه ممكن ما يفكروك شاب. اخيرا بتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. اذا لسه مو مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا لتوصلكم الفيديوهات والمغامرات الجاية. دعمونا بلايك، شاركوا الفيديو ليستفيد منه أكبر عدد ممكن من الناس. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار عن هالبلد أو عن السفر عموما، اكتبوا لنا إياه بالتعليقات أو تواصلوا معنا. وتحياتي لكم.